اهو خير بلدنا اهو يا بلد. خير بلدنا اهو. خير مصر اهو. خير مصر اهو. افتح بينين. اهو خير مصر اهو يا بلد. اهو. اهو خير يلا. انا جار. نجار تعال. طب احمد. ها يا مصر. خش. فيك يا فندم فيك يا فندم. تعال عند البرنكه محمود. ارفع. بس هو اللي